question numéro 2. قال لك ايطابلير هانتوما عندكم نزلت لكم التمرين تما في لونسي. دونك قال لك établir l'expression de champ électrique appliquée au tendance diélectrique en un point M situé entre les armatures indiquées. entre فاين غنحسبوه entre les armatures يعني بين A و B. السؤال الثالث قال لك établir l'expression des champs électriques des polarisations ED et au total dans ce diélectrique au même point M. دونك نخرجوا السؤال الثاني شنو نعملو هنا؟ نابليكو تيوريم دوغوس جينيرال. شني كتقول لك؟ هي الفلو كيساوي دي اس كيساوي هو كو ليبر سو ابسلون زيرو دو انا انتيغريو هنا في السيلندر في لا سورفاس دو سيلندر دو رايون ار ال. دونك خلينا نحسبوها اونتر لي زارماتور، يعني غنختارو السورفاس دوغوس اونتر ار 1 ار 2. هنا او تيغرام امبليك او ا قالك او ا هو تيغال او ا تيغال هي كو ليبر سوا ابسلون زيرو دو ا دي اس تيغال دول كمسا. دونك او ا شنو هي لا سورفاس دو سيلندر؟ قلنا في المره اللي دازت كيفاش كنحسبوها، هي كو ليبر سور دو بي ار ال ابسلون زيرو ار ال ابسلون زيرو تساوي شنو هي لا شارج؟ هي سيغما في لا سورفاس. دونك هاد لا شارج هادي لارماتور ا هي سيغما ليبر ا في armature 1 de pi R1 L. هادي راه لا سورفاس دوغوس، عندكم الدوغ هاد لا سورفاس دوغوس هادي ملي قسمناها لا سورفاس اللي كاينه فيها هاد لاشارج. دونك هبطنا هنايا هادي لا سورفاس دوغوس غتختزل مع الاخرين، تختزل ال مع ال، دو بي مع دو بي. شنو يبقى لك؟ او 1 والشوم هو سيغما ليبر ار 1 على ار صافي. بغيتي تعمل له فيكتور غتعمل له او ار، غتعمل له هنا فيكتور صافي. هذا هو المطلوب. نمشيو للسؤال الثالث. قال لك établir l'expression des champs électriques des polarisations ED et le total dans ce diélectrique au même point M. واخا السؤال الثالث نابليكو عاود تيوريم دوغوس جينيرال دي. هاد المره قال لك دي عاود دي اس انتيغرال دوبل كتساوي هي لا شارج. قلت لكم ديك في فيديو اللي داز قبل من هذا اللي داز بان هاد او دي هادي عندها العلاقه مع بولاريزاسيون. هاد او دي هذا هو لو شون ديبلاسمون ولا ميم شون دو بولاريزاسيون، وعنده علاقه مع البولاريزاسيون. دونك هاد لا شارج هادي اللي غتكون هنايا غتكون لا شارج دو بولاريزاسيون. نحسبوها في لارماتور 1 سور ابسلون زيرو لارماتور ا، يعني غتكون غنحسبوها بين لارماتور ا و بي. دونك نحسبوهم او دي كتساوي غادي نهبطو هاد لا سورفاس عاوديه دو بي ار ال ابسلون زيرو. هاد لا شارج دو بولاريزاسيون في لارماتور لقيناها هي موان بي. دونك موان بي ماشي لا شارج، لا سيغما في لا سورفاس عاود لارماتور 1.
دونك في دو بي ار ان ال اختزلو داكشي اللي غيتختزل دو بي مع دو بي. قالك لو شون دو ديبلاسمون كيساوي هو موان بي ار ان سور ار ابسلون زيرو، كتبوها هنا احسن، صافي او ار فيكتور صافي. هذا هو المطلوب. قلت لكم عاود ملي كنت كنعمل لكم ريفيزيون بلي ان او توتال كيساوي لو شون ا بلس لو شون دي كيساوي او توتال. دونك اذا جمعتي هادشي اللي جبرنا هنايا هذا مع هذا غتجبر لو شون او توتال. دونك نجمعوه كيساوي سيغما ليبر ار ان على ار موان بي ار ان سينا هنايا ابسلون زيرو ردو معايا ار ان على ار. عاود هنا كنا نساو ابسلون زيرو نعملو بهاديك، نعملو بها ولا نخليوها؟ المهم عملو بها ولا متعملوش. المهم جاوب صحيح هذا او ار. مادام عملتي لي فيكتور خصك تعمل لو فيكتور غاديال او ار صافي. كونو سالينا السؤال الثالث. نعملو السؤال الرابع. قال لك روتروفي ديريكتومون سو الشون توتال. قال لك روتروفي ديريكتومون سو الشون توتال اون ديدوير. السؤال الاولاني اون ديدوير لا غولاسيون اونتر لي دونسيتي دي شارج ليبر اي ليي. densité de charge libre est liée. السؤال الرابع. غنابليكيو هنايا توجور تيورم دوغوس خدامه هنايا انتيغرال دوبل ديال او توتال نحسبوها تيورم دوغوس اونتر ار ان و ار دو دير اس تيغال فلارماتيور ا دايما هنا اونتر ار ان و ار دو دونك سي كو ليبر لا شارج ليبر سو ابسيلون donc سو ابسيلون. هنايا علاش عملت ابسيلون ما عملتش ابسيلون زيرو؟ هنا عندنا او توتال باش تحسبها هنايا كتعمل على ابسيلون، وفي اخرين كنعملو على ابسيلون زيرو في او كنعملو كنقسمو على ابسيلون لا شارج على ابسيلون زيرو. ولكن ملي كنبغيو نحسبو لو الشون توتال ديريكتومون كنعملو لا شارج ليبر على ابسيلون. غادي نردو لى البال. دونك لا شارج ليبر على ابسيلون كتساوي ولا نقولو كتيكيفالون ولا خليها كتيكيفالون احسن، هي او توتال دير اس توجور هي دو بي ار ال كتساوي كو ليبر هي سيغما ليبر في لا سورفاس اس ان. في لا سورفاس اس ان دو رايون ار ان هي دو بي ار ان ال على لا ابسيلون. او توتال كيساوي سيغما ليبر غتمشي هذا مع هادي مع هادي غتبقى لك ار ان على ار ابسيلون. كما شرحت لكم في الفيديو اللي داز لان هاد او توتال هذا كيساوي هو لا صوم ديال هذا زائد هذا. نكملو هادي عامرة خليها هنايا نحسبوها. قال لك نعملو سيغما ليبر هادي او توتال اللي غتحسبنا ار ان على ابسيلون ستكون كتساوي لا صوم دو او ا زائد او بي.
او ان و شحال لقيناه هو جبرنا كيساوي سيغما ليبر تاع ان ابسيلون زيرو ار بلوس او دي كتساوي هي موان في ار ان سور ابسيلون زيرو ار. نملو لهم ار من الاحسن هيدا. كاين هنا ما يتختازل او مشيت هنايا عملت هنايا هاكا خصنا نعمل غير هنايا تسمى غير دونك بالله يتختازل هو ار ان على ار. هنا الجمع غيمشيو جوج بيهم ار ان على ار غيمشيو. شنو غتبقى لك؟ غتبقى لك هي سيغما ليبر على ابسيلون كتساوي هي سيغما ليبر موان سيغما ليبر موان بي سو ابسيلون زيرو. درتو مع هاديك شنو هي سيغما دو بولاريزاسيون في الارماتور هي موان بي. نقدروا نعوضوها هنا. دونك غتعطينا سيغما ليبر تساوي طلعوا هاد واش حنا شنو كنعددو دابا. راه حنا جاوبنا على ديك لو شوم او توتال كنحسبوها. قالك اون ديدوير لا غولاسيون اونتر لي دونسيتي دو شارج ليبر اي ليي يعني دو بولاريزاسيون او ليبر. صافي اخوتي كنا نعملو سيغما ليبر. غنخليو هنا سيغما ليبر نقسمو ابسيلون على ابسيلون زيرو عامل لي سيغما ليبر. نقول ان هذه كتساوي هذه نعوضوها بزائد سيغما دو بولاريزاسيون. كما قلت لكم ابسيلون كتساوي ابسيلون زيرو ابسيلون ار. اذا عملتي ابسيلون على ابسيلون زيرو هبطتي هادي هنا تبقى لك ابسيلون ار. دونك داكشي اللي غنعملو دابا هادي هي ابسيلون ار سيغما ليبر كتساوي هي ابسيلون ار عامل لي سيغما ليبر بلس سيغما دو بولاريزاسيون. غنديو انا هنايا باش نكتبوها اون فونكسيون دو سيغما دو بولاريزاسيون باش نعطيو الجواب ديريكتومون ونصايبو السؤال باش ندوزو للسؤال الاخراني حتى هو ساهل ماشي شي حاجه. دونك سيغما ليبر موان ابسيلون ار سيغما ليبر كتساوي ابسيلون ار سيغما بي. دونك نعملو هنا سيغما ليبر هي واحد ناقص ابسيلون ار تساوي ابسيلون ار سيغما دو بولاريزاسيون. دونك سيغما ليبر ايكال ولا نعطيو دو بولاريزاسيون كتجي هنا دو بولاريزاسيون نهبطو هاد من تحت هي سيغما ليبر واحد ناقص ابسيلون ار على ابسيلون ار. نكتبوها هنايا ابسيلون ار. صافي هادي هي لا غولاسيون اللي كتلي لينا لا سيغما دو بولاريزاسيون لا دونسيتي دو شارج دو بولاريزاسيون و لا دونسيتي دو شارج ليبر. كاين شي مرات كتبقى تجبر هنايا الناقص غا كيقلبو هادو صافي كيقلبو هادو كتجبر سيغما دو بولاسيون كتساوي ناقص كتكون ابسيلون ار ناقص واحد. صافي كنقدروا نكتبوها دابا حنا كتبنا سيغما دو بولاريزاسيون فونكسيون دو سيغما ليبر. نقدروا نعملو لها هيدا سيغما ليبر من هنا نكتبوها فونكسيون سيغما ليبر هي هادي. سيغما ليبر كتساوي ابسيلون ار على واحد ناقص ابسيلون ار سيغما بي دو بولاريزاسيون. وما قالكش يكتب لي هادي اون فونكسيون د هادي مطلوب في السؤال وتكتب له هادي شي علاقه كتجمعهم. دونك حتى هادي راه صحيحه. اذا جبرتي الناقص هنا راه غادي تقلبو صافي يقلبو ويعمل لك الناقص. هادي راه كتساوي ها هي كيما قلت لكم ها سيغما ليبر على ابسيلون ار. ها هي خصك تعمل الناقص باش ما ندوخوش صافي. ابسيلون ار ناقص واحد هنا كيجي كامل واحد الناقص صافي. جاوب هذا هو الجواب ديال السؤال 4. دونك نمشيو للسؤال الخامس. قال لك ديتيرميني لا بولاريزاسيون بي
entre les armatures A et B en fonction du potentiel U, des permittivités et des rayons indiqués. وقال لك خصنا نجبرو P بين les armatures هنايا في الوسط en fonction بدلالة البوتنسيال U. دابا شنو هي U؟ هاد البوتنسيال هي V ولا U بحال سي لا ميم نوطاسيون. عندنا واحد العلاقة U كتساوي موان غراديون دو V. هاي باش تبان U موان غراديون دو U. هاد الغراديون هذا هو موان لا ديريفي بارابور R دو U. غنكملو في الورقة باش كيبان داكشي معاود. سانكيام كيستيون، هاد السؤال الاخراني هاد غاد القبايل هي السؤال الاخراني قال لك دونك شنو قلنا كاينه واحد العلاقه كتجمع لك بين لو شومو بوتونسيال موان غراديون دو او. ديما الفيكتور فوق الغراديون فوق الروت، ولكن الديفيرجنس ما فيهاش الفيكتور الفوقي اللي كتعطينا سكال. دونك شنو هي الغراديون؟ هي موان لا ديريفي بارابور ار موان غراديون بارابور تيتا موان